هذوك نغير منهم. لو كان الدنيا هذوك انا ما يلحقونيش كاع، دوك ما يلحقونيش كاع بالون. الدنيا بك معوجة في البلاد هنايا، ما يلحقونيش بالون طرول عليهم. اسمعنا نهضر معك حاجة، انا نسال فيك مانيش نهضر، ما تنشعنيش محمد. تفضل تفضل. نبحبح شوية، اسمحوا لي نبحبح. تفضل، ما تزعفش عليا. ما نزعفش عليك. انا نقول la logique، انا نقول la logique يا ناس تقوم لكم. انا هنايا يحبوا les attaquants احسن من les défenseurs. انا je parle d'un groupe de joueurs qui titulaires. دوكا واحد دائما مليح، هذا في الفريق الوطني مليح وفي نابل مليح. هذا الفريق الوطني ما دارش Coupe d'Afrique كاع، faut le dire. هنا ما يقولوش الصح، ما دارش Coupe d'Afrique مليحة ابراهيم. donc يا ناس نقولوا دار Coupe d'Afrique، قول صح دار Coupe d'Afrique. انا بالنسبة لي ما عجبنيش في كاس افريقيا، دار Coupe d'Afrique مليحة. تقصي كاع الناس اللي تعرف ما دارش Coupe d'Afrique. لكن خليني نكمل مسيرته المهنية ليست كاس افريقيا، خليني كاس افريقيا. ما دارش Coupe d'Afrique مليحة، ما دارش Coupe du monde مليحة. لا في كاس العالم لعب مليح بن شيخ. انا هنا اسمح لي نختلف معاك بلا ما تزعف عليا بن شيخ. في كاس العالم شفتوا الهدف تاع البلاي ستيشن اللي سجلوه بن شيخ، تيكي تاكا ودخل بها الى مرمى كوريا. في كاس العالم دار كاس العالم مليح بن شيخ. زيد مليح. هذا الفريق الوطني ما دارش Coupe d'Afrique كاع، faut le dire. هنا ما يقولوش الصح، ما دارش Coupe d'Afrique مليحة ابراهيم. donc يا ناس نقولوا دار Coupe d'Afrique، قول صح دار Coupe d'Afrique. انا هنايا يحبوا les attaquants احسن من les défenseurs. انا je parle d'un groupe de joueurs qui titulaires. دوكا واحد دائما مليح، هذا في الفريق الوطني مليح وفي نابل. انا نسال فيك مانيش نهضر، ما تنشعنيش محمد. تفضل تفضل. نبحبح شوية، اسمحوا لي نبحبح. تفضل، ما تزعفش عليا. ما نزعفش عليك. انا نقول la logique، انا نقول la logique يا ناس تقوم لكم. بالنسبة لي ما عجبنيش في كاس افريقيا، دار Coupe d'Afrique مليحة. تقصي كاع الناس اللي تعرف ما دارش Coupe d'Afrique. لكن خليني نكمل مسيرته المهنية ليست كاس افريقيا، خليني كاس افريقيا. ما دارش Coupe d'Afrique مليحة، ما دارش Coupe. هذوك نغير منهم. لو كان الدنيا هذوك انا ما يلحقونيش كاع، دوك ما يلحقونيش كاع بالون. الدنيا بك معوجة في البلاد هنايا، ما يلحقونيش بالون طرول عليهم. اسمعنا نهضر معك حاجة.